Salam alaikum, bienvenue dans ma chaîne المطبخ. Aujourd'hui حبيت ندير لكم les boulettes تاع السردين. على بالكم بلي دوكا الماء سبتمبر سي لا بيريود تاع السردين، دونك il faut profiter. ديريكتومون بلا ما نطول درت القدره فوق طابونه، فوالا ديريكتومون ندير عليها شويه تاع الزيت. هاولي ندير عليها شويه تاع الزيت، نقص النار شويه، فوالا ديريكتومون نقولكم. دونك لي بولات تاعي تسحقوا كيلو ونص تاع السردين صغير، 3 طوماط مع ان كويار كافيه لا طوماط كونسونطري، حبه تاع بصل مع 5 تاع الثوم، نسحقوا القزبر والمعدنوس، نسحقوا بيضه، و لو سكري تاع لا ريوسيت تاع لي بولات هادو نسحقوا اون غون بوم دو تير. هاوليك نربيها برقيق هذاك. بيان سور نسحقوا الملح، لو بيمون روج، شويه تاع الزيت والكركم. انايا نقول لكم ديريكتومون ما ديرش بزاف تاع لي زيبيس، نحب توجور نقص نسونتير لو غو تاع لي ليغوم. دونك ديريكتومون نبدا ندير السردين تاعي. هاوليك ندير هنايا، نحيت له هذاك لاغي تاعو، نحيت له هاوليك صغير، فوالا نحيت هذاك لاغي تاعو. هاوليك ديريكتومون ندي هذه تاع البطاطا، نسي نكرازيه شويه برك ماشي بزاف، هاوليك ماشي بزاف باش يشدوا برك. هاوليك ça m'a pris même pas 5 minutes. هاوليك دونك نبدا ندير البصل تاعي وشويه تاع الثوم في القدره، شويه نديرهم لهنايا لاطاكس باش تجي بنينه، نزيد لا طوماط، ندير تاني شويه برك. هاوليك شويه نديرو لهنايا، نزيد لافاي تاع الروم سيدنا موسى. هاوليك سي لا باز نديرها في لاصوص. هنايا ندير شويه تاع القزبر والمعدنوس، هنايا ندير له تاني شويه برك تاع المعدنوس ماشي بزاف، ومن بعد نزيد ندير له. دونك هنايا نزيد الحبه الكبيره هذيك تاع البطاطا، ولا غير الجور كون جي ديكوفير لاستيس هذه جو vous dis pas تعاون وتجيو بيان بنان فيها لي ليغوم. هاوليك ندير عليها شويه تاع الملح، هاوليك نص معلقه. ندير تاني في لاصوص، ما نحاولش بزاف باسكو ماشي ما تجينيش مالحه. لو بوا ندير تاني هاوليك شويه برك، هنايا نص معلقه صغيره. هنايا هاوليك ندير تاني نص معلقه هنايا في لاصوص. ديريكتومون نشد الزيت تاعي، الزيت تاع كيفاش نقولوا سونغو، حنايا نقولوا له زيت سونغو. هاوليك ماشي زيت الزيتون. ندير عليها ان كويار سوب باش يجيو بنان. نزيد ندير بيضه، ندير شويه برك تاع الكركم لقو برك. هاوليك كيفاش ندير لهنايا تاني، هاوليك لهنايا. دونك نخلي هاوليك نخلي الخضره تاعي
تقلى. هاوليك بوندون 5 à 6 minutes نمرق لها، ندير لها واحد لتر ماشي معمره 3 فيغ تاع الماء اللي نشربوا بهم، نمرق لها ونطوندون ندير لي بولات تاعي. هاوليك لي بولات تاعي كيفاش دايرين، تري بون غوسيت و غابيد. هاوليك نخلط كاع لي زانغريديون ونديري باستردين، والله العظيم غير نديري باستردين. و سي اون غوسيت كو مي زونفون ام بزاف يحبوها ياكلوها. هاوليك نستنى باش تقلى مليح البصله اللي راهي في القدره ومن بعد نولي لكم. هاوليك وليت لكم باش نوري لكم كيفاش نديروا لي بولات تاع السردين. لي بولات تاع السردين ماشي كيما لي بولات تاع اللحم، يا اون ديفيرونس. هاوليك هنايا بدات تغلي القدره، دوك نقص لها النار ونبدا ندير لي بولات نتاعي وندخلهم. هاوليك ندير هكذا ندير هكذا. هاوليك هكذا هاوليك ندير هكذا، ندير اون بول ونديرها داخل القدر، نحطها بالعقل. نكمل نزيد لكم واحده اخرى. فوالا ندير هكذا بيدي، ندور بالعقل ونحطها هكذا، نديرها داخل القدر، نكمل كلش ومن بعد نوريكم لا سويت. هاوليك نقدم لكم لو ريزولطا فينال. هاوليك كيفاش جا في القدره، قد برك الماء ولاصوص ما جات بزاف خاثره. دوك نسقي لكم تشوفوا كيفاش جات. دقيقه برك نسقيكم. على فان نسيت برك ما قلت لكمش بلي لو طون دو كويسون سي ان كار دور، ولازم تنقصوا النار بيان سور، ما تزيدوش النار ما لازمش تجي النار بزاف فور سينو ما يشدوش لي بولات تاعكم. هاوليك وزدت عليها ان بيمون روج باش تجي البنه، ما كانش لي دام. هاوليك لو ريزولطا فينال. ندير عليها شويه تاع معدنوس، ما الريحه تاعها ما نقولكمش، ولا غير جمغي بيان تسيوها. دوك نقص لكم وحده تشوفوها كيفاش جات. هاوليك الريزولطا فينال. شوفوا كيفاش جاو. هاوليك ده يبارك، يعني خرجت لي كيلو ونص ودرت بزاف. هاوليك نحلها لكم في الوسط. شوفوا كيفاش تجي بطاطا في الداخل، نزيد عليها شويه نتاع لاصوص خضره، ولا غير جامغي بيان تذوقوها في بلاصتي. ولا فين نقول لكم السلام عليكم، بون ابيتي، ابونيو في لاشين ديالي، على بروشين. ونقول لكم بلي كوني في لا بيريود تاع سبتمبر، دونك لا بيريود لي السردين كاين، ندير لكم لي بروشين سيونس، ندير لكم دي فيديو، ندير لكم دي بيل غوسيت تاع السردين. تبعوني برك في اليوتيوب، ولا غير دي غوسيت اغاتابل.
D'accord? À la prochaine, Inch'Allah. Bon appétit. Allez, bislama. Salam alaikum.